مرحبا شباب وبنات، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم حشوفكم اغلب معاناة الطلاب ويا السادس الاعدادي. اتمنى للجميع التوفيق والنجاح ان شاء الله. خليكم ويا المقطع وتنسون اهم شيء طلاب السادس تخلونا لايك واشتراك بالقناة. بالعباس ما مرتاح بهاي الدنيا، بس اصحاب الكهف رجعوه هنا هم 300 سنة قعدوا قبل للجنة وفي مال لا مال، لا شافوا هاي الخلق الزفره ولا هالضيم هذا ولا هالتعب. طيب ممتحن ما مجاوب. ليش اكو؟ شوف الاسئلة على الدينار، شوف ولا هي وكل اسئلة وجه وقفه، انه بقرا وسهران الليل ل3 بالليل، قلت اليوم 100 ويتوسع على الخمسينات. تعال وياك هاي شبيكه اريد اتذكر اوضاعك تخربط شيء. قلت بهاي الشغلة تنساها تصفر. اي والله ذكرتني. تتذكر لك شغله على ابو السادس. لا لا لا، تعال تعال. دراسة السادس حلال ام حرام؟ والله يا بيبي هو هذا السادس، شنو هذا السادس؟ بدعة امريكية. ليش بدعة امريكية؟ انت ما ادري ايش بك وياي، راح تسالني ليش بدعة امريكية؟ راح اقول لك فعلا بدعة امريكية. دراسة السادس هالقد ما تدرس راح تاذي نظرك. اي والله. فمن راح تاذي نظرك؟ راح تاذي نفسك باعتبار، فهنا اذية نفس حرام. واذية النفس شنو؟ حرام. وانت راح تقرا الاسئلة راح تشوفها صعبة، شنو هاي الاسئلة؟ فانت هنا راح تكفر، والكفر شنو؟ حرام. حرام. وبعدين حبيبي انت راح تقرا الاسئلة وراح ما تعرفها، شنو هاي الاسئلة؟ انت داخل خصوصي وتقرا وهاي وما تعرف هاي منين جاية، فهنا انت راح تنجبر شو تسوي؟ راح تنجبر تغش. غش، والغش شنو؟ الغش شنو؟ حرام. فدراسة السادس حرام. حال طالب السادس. ماذا اب؟ ماذا ام؟ ماذر ام، ماذر ام، براذر اخ. تعلموا تعلموا طلاب السادس تعلموا. brother اخ، sister اخت، sister. نفس هذا الطفل اللي اشتهر. طبعا كل شو دارين الشوارع. هذا شو اسمه؟ شو اسمه؟ يستحي. شو اسمه؟ شو اسمها؟ mother يعني ماما، شو اسمها؟ شو اسمك؟ mother الرابطة مالتها. هذا يسموه اسمه brother، شو اسمه؟ يعني شنو brother؟ يعني اخ، شو اسمك؟ اسمه father. عمري. هنا الحلوة مالتنا اسمها sister، شو اسمها؟ شو اسمها؟ شو اسمك؟ sister. يا قلبي صفقوا لها العائلة، صفقوا لها حيل، صفقوا حيل. شكرا عائلتنا الجميلة. ابو ثلاث يا تخطيط. من هذول شنو معاناتهم؟ هذول الاصدقاء اللي يلعبون. هذا اختي اللي يدرس السادس. يضوجوه. ظروف ما عنداني بتجبرني حبيب انساك، ظروف كتير تاني بتمنعني اكون وياك، مش هنكر حقيقة حاجات حلوة بريئة حاسس معاك بيها. على الضيم حيله. وضع طالب السادس من يسألونك شلونك بالدراسة. ودمعتي بطرف مقلتي. واصل مرحلة ما اريد انتقد، اريد اعاتب. تعبان ضايج مختنق كاره الدنيا من صدق. وقف الكرة الأرضية اريد انزل. يلا حبايب قلبي وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى منكم لا تنسون تخلونا لايك واشتراك في القناة خاصة طلاب السادس، والله يوفقكم ان شاء الله. في امان الله، في امان far into the night. I raise my hand to the fire.